ويلي تحرقات. بدينا زوينة هادي، زوينة هادي. ويا عباد الله. Bienvenue sur une nouvelle vidéo, une nouvelle vlog de لالا نوادي. اشنو كندير الزوينات؟ انا غادي نبريباريو دابا واحد ماشي كيكة، راه بحال هادوك. ديك مرة شفتو اشنو شريت، هادوك الشوكولات، هادوك couverture في البيض او كحل، ومازال كان عندي شوية ديال هاد الكيكه ديال الشوكولات، فرتو دابا ودرت شوية ديال هاد marmelade، لا confiture. المهم هذا درتو وغنخلط كلشي مع بعض، oui نديرو نكورو وانتم تبعوا معايا كيف غادي نحطوه هنا. وغادي ندير هاد سميتو، نسخنو هاد الشوكولات وانتم غتشوفوا كي غندير ليه على حساب عيد ميلاد ديال اليسا ديال غدا. مازال خاصني نطيب سميتو ديالنا، راجلي غيجي من الخدمة ويجيب اليسا من الحضانة، oui مازال خاصني ندير الفطور ديال اليوم، ندير واحد ال soupe، زعما واحد الشوربة ديال بروكولي، عجبنا بزاف، بروكولي كريم شوربة. Oui تبعوا معايا الزوينات. Voilà دابا نصايب الشوربة ديالنا ديال اليوم، الفطور ديالنا. وانا غنصايب هاد الشوربة ديال légumes، نصايبها بال Thermomix ديالي. Oui c'est tout. انا نكمل هادشي ونرجع للكيكه الصغار ديالنا. Voilà الغزالات، هاني كورتهم كامل هاد الكيكه اللي بقى ليا وصافي. دابا لي زوين القضية، حنا ما غاديش نلوحو هاد صافي bébé. الشربه ديالنا وجدات، نوريكم. سخون هانتي تبان بحال هكا، صحية بزاف بزاف، وانا عارفه شنو فيه. Oui بالزربه صايبات بين 20 دقيقة وصايب ليا هاد ال Thermomix، تبارك الله عليه تبارك الله عليه. واحد الشوربة واجدة زوينة بزاف. وعلى حساب سميتو، انا مازال كان عندي les pâtes، و دابا غسلت هاد البروكولي، غسلت البروكولي، صايبت واحد la sauce ديال سميتو، درت الحليب والعطور ديالي ومازال شوية ديال الثومه على حسب البنه، وقشطه طرية زعما كيقولوا Sahne هنا، و l'anglais heavy cream. Oui صايبت بحال ما هكا، وغادي ندير هذا فوق منه، هاد la sauce فوق من هذا، وندير شوية ديال الفرomاج، ونديرو في سميتو، شو سميتو، فران. نديرو في فران يطيب كلشي مع بعض ونخرجو. ودابا عندي جوج الماكلات، هذا والله مازال ما كملتو، البنوته كتغوت دابا هنا، وخاصني نجيب اليسا من الحضانة خاطرش راجلي مازال في l'autoroute، داكشي علاش انا غنجيبها. Oui à toute. زوينات، حنا جبنا دابا بنوته ديالنا من الحضانة، وهي كتلعب دابا بديك اللعب ديالها ديال Playmobil. اي Playmobil، اش كيديروا بنتي؟ Guck mal. نشوف واش مدبوط مزيان. ها هو مازال هاد سميتو ديالنا هنا خصني نحيدها. وقرا كرمات ونكمل الفطور ديالنا. يلا à toute. Warte. À toutes. À toutes. نتوما تموت بالضحك وقيلا نقولوا مال هذيك كدير على حساب واحد كغاتا خاصها عام. اي هادي انا بعدا كنحمق على les gratins avec les sauces ديال بحال هكا crémeuse، واعر واعر. شكون بحالي؟ عطينا واحد thumbs up، عطينا واحد j'aime، يلا لي. ها الماكينة عمرات عاوتاني تاع الخير بصحة تسناي. هذا غادي نديرو في الفران دابا و ندير داكشي الاخر شي حاجة ما نعرف. Bye bye. وين تحرقات بدينا زوينة هادي زوينة هادي ويا عباد الله. عمري ما تحرق ليا هذاك سميتو، ما عمرني. نحيد هذوك التوشيات ونشوف. هانتا زوينات خليتو دابا والله ما نحيدو. ندير بحال هكا. دخلتهم في الشوكولات ندورهم شي واحد جوج مرات ونرجعهم في هذا ال moule ونخليه براد. Oui دابا خاصني نزرب شي شوية باش ما يكرم ليا هاد الشوكولات وداكشي علاش. À toutes. هذا هو الديكور ديال هادوك اللي ما نعرفش كنقول ليهم، المهم هكا كيبانو شي عجبوني بزاف وساهلين ماهلين في سميتو préparation ديالهم. دابا نخليهم في الثلاجة باش يبردوا ونخرجهم غدا ونحضرهم في واحد الطبسيل زوين. وعلى حساب الكيكه ديال غدا ديال عيد ميلادها اليسا ضروري ضروري بغات هاد الكيكه اللي déjà مصايب ولا déjà مخلط. ما عرفتش كتعرفوا هاد النوع ديال سميتو كيكات. المهم هذا على حساب واحد لاطا، وهذا عزيزه عليها بزاف بزاف، وغادي ندير هاد سميتو هاد الكيكه oui اسمو Papageienkuchen، زعما كيكة ديال باباغايو. Coucou زوينات، سمحوا لي بزاف ولكن فطرنا وانا اصلا اليوم عييت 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 عييت، ما عرفت علاش ما شكيت عليكم، ولكن ما فيها ما تصايب مازال هاد الكيكه اليوم. ان شاء الله غدا الصباح غنوض بكري ونصايب الكيكه ونمشي لتحت ونزوق وداكشي. الضياف غيجيو مع الجوج ديال العشية، Oui ان شاء الله نصوركم غدا الصباح اشنو مازال نوجدو préparation ديال العيد ميلاد. Oui ان شاء الله حتى غدا الصباح. يلا ليلة سعيدة. Happy birthday to you، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا إليسا، سنة حلوة يا جميل. Jetzt auf Türkisch aşkım. Muss mal helfen. Ich kann das nicht. Nein, richtig. İyi ki doğdun Elisa. İyi ki doğdun Elisa. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Elisa. Bravo. Elisa عندها عيد ميلادها. برافو بنتي. صباح الخير الزوينات، كي دايرين كي صبحتوا؟ اليوم غادي نعمروا هاد ال piñata على حساب عيد ميلاد اليسا. شوفي الحدقه كي دايرة، بانت ليا من وراه راه والو ما غسلتها البارح، تلاحيت من ورا سميتو من ورا الفطور وداكشي علاش اوف معليش. ولكن غنعمرو. لا راجل عمرها déjà، عمرتيها حلوة. ومن بعد غادي نوريكم في فيديو الاخر كي داروا لها الدراري ان شاء الله. هذا زعما piñata على حساب البنات اللي عايشين معايا هنا. هذا اسمها piñata وشريناها في تادي. اشكن wie teuer war das? Die Piñata, wie teuer war die? 10. 10. Nein, was ist 10? 10. Scheiße, 8. 8. 8 الاورو قال راجلي. وهذا زعما واحد حاجة، واحد الحمار وقيله حماراتون. اهلا شوفوا شنو درت اليوم. داخلين بالله، قولوا لي في les commentaires واش نتوما كديروا بحال هكا مع ولادكم. الا بغيت الشقاوة ديال بصح راه ما عندي الوقت بنتي، ما عندي الوقت باش نهز كاع الوقت، داكشي علاش ندير هكا. مالنا يلا لي البنات نبداو. voilà الزوينات، هذا هو الكيكه ديالها ديال اليسا نوش. وانا غادي نزوقو ب اوريكم بالك سكر اللي كان فيه سكر glacé وقيلا كيقولوا، ودرت فيه شوية ديال الماسكون وكيقول لي بحال ما هكا هكا. وغادي نديرو فوق الكيكه ونزوقو بهاد هادشي ما عرفتش سميتو، وبسماتيز غادي نكتب سميتها بسماتيز. وبعد القليبات oui غادي نوريكم من بعد ال résultat الزوينات. راه حنا شرينا هاد الحاجة راه الا، ولكن الا درتي الا نفختي هاد النفاخات واحد لواحد غادي يكون بزاف الخدمة. داكشي علاش شرينا بحال هادوك، وهذا تلصقي على هادوك وكينفخ كلشي في نفس الوقت بالماء. وشرينا هاد ال piñata كما شفتوا في الصباح. وراجلي كاع زعما مني غيجو الدراري بغي دير لي سميتو، بغي يذبح. يلا ذبح بسم الله الله اكبر حلال. يلا الزوينات اتوت مازال تبعنا بزاف ديال الحاجات. حنا دابا في الصالون ديال تحت، و هادوك مازال خاصني نجمعهم في واحد الميكات صغار اللي وريت لكم وقيله. ايه وهذا les guirlandes اللي مازال خاصني نصايبهم. عرفتي الجو واعر الزوينات كما كتشوفوا هنا، مازال خاصني نحيد هادوك على حسب الشمس هذا. oui كما كتشوفوا هادشي كامل مازال خاصني نزوق. و à toute الزوينات. voilà الغزالات، هذا هو ال résultat ديال الكيكه ديال اليسا. و هي كتجي من جناب بحال هكا وفي الوسط مخلط داكشي كما شفتوا قبل، وهكا زوقته بالسمارتيز كما قلت لكم قبيلة. درت هكا سميتها، و هاد السكر glacé درتو مع الماء وبحال هكا كيولي واحد 4. عرفتي شي درت اليوم 4 سنين، oui درت جناب بحال هكا. قولوا لي في les commentaires واش عجبكم هاد الكيكه، و عطوني واحد like. يلا ايما الغزالات، هذا هو النهاية ديال هذا ال vlog. حقتاش مازال خاصني نصور شي شوية على حساب لعيد ميلادها، ونقد راسي دابا بشوية نلبس ونصايب شعري، راه حالته حاله. داكشي علاش نقول لكم دابا بسلامه، وان شاء الله حتى المرة اخرى. ان شاء الله عجبكم هذا الفيديو، partagez، likez و abonnez ma chaîne. ان شاء الله حتى المرة اخرى.